مرحبا للجميع، شكرا للانضمام إلينا. أنا مريم جراي وأتحدث لكم من مقر البنك الدولي هنا في واشنطن دي سي. أرحب بالجميع هنا في الجمهور ومن انضم إلينا على الإنترنت. النصف الأول من عام 2022 شهد واحدة من أكبر الصدمات فيما يتعلق الذي رأيناها منذ عقود بالنسبة للغذاء والوقود. كان هناك مشاكل في سلاسل الإمداد ووضع ذلك ضغط على الأسعار الغذاء، والحرب في أوكرانيا فاقمت من الأزمة الغذاء والطاقة، وسيؤدي ذلك إلى دفع الملايين في الفقر المدقع. أسعار الغذاء والوقود مدمرة خاصة للفقراء والضعفاء، والرغم من استقرار أسعار المنتجات الزراعية أخيرا، التضخم في أسعار الطاقة والغذاء يبقى أمرا مقلقا. في وجه كل هذه التحديات، القادة من حول العالم يجتمعون هنا في واشنطن لمناقشة التأثير وكيف يخرجون بحلول لتؤدي إلى مجتمعات أكثر رفاهية وأكثر أمانا. هم ينظرون إلى كيفية بناء الصلابة للتعامل بشكل منسق للسماح بزيادة الإبداع والاستثمارات. يمكن متابعة هذه الاحتفالية من عدة لغات: الإنجليزية والإسبانية والفرنسية والعربية، وأيضا على قنوات التواصل الاجتماعي. دعونا ننظر إلى ما الذي سنناقشه في الساعة القادمة. كما ترون لدينا كثير من النقاشات المثيرة، وسنبدأ مع رئيس البنك الدولي ديفيد مالبس الذي دعا ضيفين: أنا بيرنهاين وزيرة التنمية الدولية في النرويج، ومصطفى الطراب وهو رئيس لمجموعة OCP وهي أحد كبار موزعين الأسمدة، لمناقشة كيف يمكن الحوافز والسياسات أن تؤدي للتعامل مع أزمة الطاقة وأزمة الغذاء. تفضل ديفيد. شكرا لكم على الانضمام إلي. هدفنا هو أن يكون هناك نقاش حول الغذاء والأسمدة والطاقة، ونحن ندرك أن العالم في وضع صعب في كل هذه الأمور الثلاثة. البنك الدولي قدم الكثير من البيانات والتشخيصات حول هذا الوضع فيما يتعلق بأسواق الغذاء وأسواق الأسمدة، وكان هناك فعاليات أخرى اليوم. أريد أن أدخل في الموضوع والنقاش. النرويج منخرطة بشكل متعدد. أنتم واجهتم جفاف، وهذا قلل من إنتاج الكهرباء وتوليد الكهرباء وأيضا توليد الطاقة. أنت أيضا تفكري كثيرا حول يمكن إنتاج الغذاء في الدول النامية. هل يمكن أن تتحدثي لنا حول مواضع الطاقة في النرويج وفي أوروبا ككل؟ كيف تفكرون في هذا الأمر وما هي التغييرات التي تجري؟ كل الدول تحتاج إلى الدخول في تحول في مجال الطاقة. القلق الأكبر هو أن الوضع الحالي سيؤدي إلى هذا التحول. أنا قلقة حول الدول النامية، وهل تستطيع أن تتحمل نفقة وتوافر الاستهلاك الطاقة التي يحتاجون إليه بشكل مستدام. قررت أن أؤمن بأن هذه الأزمة ستكون فرصة لأوروبا والعالم الغربي وللدول النامية للتحول السريع في مجال الطاقة. هل سينجح ذلك عمليا؟ هذا سيعتمد على بعض الأمور. أولا، توافر التمويل،
خاصة في الدول النامية، ونرى أن هناك ميل للمستثمرين لأن يكونوا خايفين من المخاطر، وأن الحيز المالي في كثير من الدول محدود، ووتيرة التحول قد تتباطأ. إذن الحكم لم يصدر بعد، ولكن أنا متفائلة، وهناك أمور يمكن أن نفعلها من ناحية العالم المتطور أو النامي. كوزير للتنمية الدولية أنا أتحكم في الODA، ويمكن أن نفعل ذلك بشكل ذكي لإطلاق رأس المال الخاص من خلال توفير الضمانات. وهناك مثال في البنك الدولي لهذا الأمر، تفكير الإبداعي. أسسنا صندوق للاستثمار في مجال المناخ ب10 مليار دولار تقريبا. هناك كثير من المساعدة لتسريع عملية الانتقال، مع الآخذ في الحسبان أننا نوفر هذا رأس المال الخاص، ونستطيع أن نفعل ذلك بشكل كبير. تحدثنا عن هذا الأمر عندما التقيت معك في كوبنهاجن فيما يتعلق بإزالة المخاطر. ما هي التحدي؟ أحد المخاطر التي نتعامل معها هي كيف نقيس المخاطر الخاصة بالمشروعات، وأن نشارك في تكلفة إزالة هذه المخاطر. أنت تعملين مع القطاع الخاص النرويجي في الاستثمار الخارجي، كيف تفكرين في موضوع شكل المخاطر؟ هذا دائما توازن. نحن لا نعمل فقط مع الشركات النرويجية الخاصة، أي رأس مال خاص مرحب به. هذا المشروع الصندوق 10 مليار كورونا، هل يتعامل مع شركات أوروبية؟ لا، أي شركة مستعدة أن تدخل في مجال الاستثمار، وأي مشروع يمكن أن يغير إنتاج الطاقة بناء على الوقود الأحفوري والتحول إلى الطاقة المتجددة. ما نراه هو أن هناك كثير من الاهتمام. ربما هناك خوف من المخاطر قليل الآن، فعلينا أن نجد هذا التوازن بحيث يكون هناك مخاطر من خلال أموالنا ODA، ونفس الوقت نجذب رأس المال الخاص، وهذا سيختلف من دولة لأخرى. نحن نعمل في هذا الأمر. ما الذي نفعله الذي يمكن أن يساعد على زيادة الاستثمارات؟ مصطفى ربما هو يكون عميل لكم أو زبون لكم. تحدث لنا عن شركتكم. نحن تقابلنا في موروكو في المغرب، وكان لدينا نقاش جيد. أنت منخرط طبعا في المغرب وفي أفريقيا بشكل عام. حاول أن تشرح لنا الديناميكيات فيما يتعلق بالأسمدة التي هناك نقص فيها، وكان هناك عدة اجتماعات في نيويورك مع رئيس ماكرون للحديث حول النقص في مجال الأسمدة. تحدث لنا في بعض الشيء عن هذا الأمر. شكرا على الدعوة. أنا أؤمن أن نضع الأمور في سياقها، هذا أمر هام، لأن هناك أزمة مرئية اليوم، نقص في الأسمدة، ولكن علينا أن ندرك أن ما هو مرئي اليوم نتج عن أزمة، ولكن يستند عن وضع طويل الأمد علينا أن نتعامل معه. والوضع طويل الأمد هو خلق توازن بين إنتاج الأسمدة وما يحتاجه العالم من ناحية الأسمدة. سأضع الأمور في نصابها مرة أخرى وفي سياقها. نصف إنتاج الغذاء اليوم هو بسبب الأسمدة المعدنية. إذن من المهم أن يكون لدينا توافر لهذه الأسمدة. وأسعار الأسمدة بدأت في الارتفاع قبل الحرب الحالية. منذ عامين أو 3 رأينا عدم التوازن بين العرض والطلب، والذي أثر على الأسعار. فإذا كان هناك فرصة في هذه الأزمة كما ذكرت الوزيرة، الفرصة هي أن نتعامل ليس فقط على المدى القصير، التوازن على المدى القصير،
وطبعا القارة الأهم هي أفريقيا، لأن هذا هو مجال النقص كبير ويكون هناك تأثير كبير لذلك. وكمنتج أفريقي للأسمدة نحن نفعل ما علينا لتوفير 4 مليون طن من الأسمدة للمزارعين الأفارقة العام القادم بالأسعار المناسبة، لأننا نحن أيضا نفعل ذلك حسب الحاجة وحسب التربة في أفريقيا. قل لنا بعض، طبعا هناك فوسفات في المغرب ولكن تحتاج غاز طبيعة في أجزاء من أفريقيا. أنت منتج للأسمدة وموزع للأسمدة، تحدث لنا بعض الشيء عن هذا الأمر. الأسمدة تتكون من 3 أجزاء: النيتروجين من الغاز الطبيعي والفوسفات، والمغرب لديها أكبر احتياطي للفوسفات ولكن ليس لديها غاز طبيعي، فنحن نستورد النيتروجين الذي ندمجه مع الفوسفات لصنع الأسمدة. ما ذكرته هو أن عملية الأقلمة ليس أنه نموذج واحد ينفع مع كل شيء، ولكن عملية تكييف الأسمدة حسب المزارع والتربة. الميزة هي أننا لا نقلل فقط التأثير البيئي، لأننا نتأكد من أن كمية الأسمدة تكفي للتربة، ولكن هذه الأسمدة التي لديها تأثير أكبر في ناحية الإنتاجية هي تمثل ربما نصف سعر الأسمدة العادية القياسية. إذن 4 مليون طن اللي تحدثت عنه في أفريقيا، حتى أضعه في سياق ذلك، أفريقيا تستهلك 5 مليون طن من الأسمدة. 4 مليون معناها 80% من المطلوب، وبالتالي نستطيع أن نوفر أسعار أرخص، وبالتالي أفريقيا تبدع وتبتكر قبل القارات الأخرى. طبعا هذه ظاهرة عالمية وهي أمر مهم للأمور البيئية، وبعض البنك الدولي كان منخرط بشكل كبير في الصين وفي الهند بحيث يكون هناك استخدام أكثر كفاءة للأسمدة. ولكن إذن في أفريقيا أنت توظف الأسمدة حسب الأسمدة والمحاصيل بالتأكيد، نعم بشكل ما. هذا يمثل استخدام التكنولوجيا الحديثة من خلال الأقمار الصناعية لمعرفة ما هو محتوى التربة من ناحية ما هو موجود، وأيضا تكييف الأسمدة التي تتكيف مع هذا الأمر. أعود مرة أخرى الآن فيما يتعلق بالغذاء وكيف نوفر غذاء في أفريقيا. الأسمدة جزء من هذا الأمر، ولكن التمويل الذي تحدثت عنه بسرعة، ربما لم أجيب على سؤالك السابق الخاص بأوروبا، ولكن هذا ربما أمر جيد. كما ذكرت في النرويج نحن نواجه ليست جفاف، لكن نحن نعتمد على الطاقة الهيدروليكية في النرويج، وهناك سدود مستوى المياه فيها انخفض بشكل كبير، ونحن نصدر الغاز إلى أوروبا بقدر الإمكان طبعا بسبب الوضع الحالي. والغاز في أوروبا يستخدم لإنتاج الطاقة عادة. مع ارتفاع الأسعار نحن نصدر طاقة هيدروليكية من النرويج، وبالتالي وضع صعب. مع ارتفاع أسعار الغاز نرى يارا وهو منتج الأسمدة في النرويج أغلق كثير من المصانع في أوروبا، لأنه لا يوجد هناك إمكانية لتحويل الأسعار إلى الزبون. في هذا الأسبوع وما سنناقشه هذا الأسبوع أنه في هذه اللحظة أننا نواجه أزمة غذائية يمكن أن يتأثر بالأموال وبالإحصائيات نتيجة أزمة الأسمدة. في موسم واحد
لن ننتج الغذاء الكافي في العالم لإطعام الجميع. هذا أمر غير مسبوق. هذا على مدى 12 شهرا بدءا من الآن يعتمد على المواسم. أنا لست زراعية. يعني العالم الآن في نقص أو يواجه نقصا في الغذاء، وهذا أمر نادر. نعم، وأنا أعتقد أننا إذا ذهبنا إلى إفريقيا، وهي القارة الأكثر تعرضا ومعاناة، يجب أن نواجه أو نتجه للمنتجين الصغار. معظم الغذاء طبعا يستهلك في العالم النامي ينتج من خلال المنتجين الأصغر. يعني 35% من استهلاك الغذائي العالمي يأتي من المزارع، أقل من 2 فدان أو 2 هكتار. يعني يجب أن نوصل البذور المحسنة والأسمدة إلى هناك، وأن نعد المزارعين للمناخات المتغيرة، وأيضا نتأكد من أن لهم الوصول إلى الاقتصاديات الذكية ووسائل الإنتاج الذكية والميكنة أيضا المخفضة والتمويل. يعني نحن عندنا المعرفة، لكن لابد أن نوصلها إليهم. أنا قررت أن أراها كفرصة. أنا أتيت مباشرة من أديس أبابا، حيث أن وزراء الزراعة الأفارقة التقوا لمناقشة هذا الموضوع بالتحديد، وهم يقولون نحن في أزمة غذائية، لكن في نفس الوقت أفريقيا تستورد 65 مليار دولار أمريكي من الغذاء كل سنة. في نفس الوقت هم عندهم 65% من الأراضي الزراعية الصالحة للزراعة في العالم. يعني فهذه فرصة كبيرة لجعل يعني أفريقيا سلة الخبز للعالم كله. عندي سؤال متابعة. أنت ذكرتي أن يارا لا تنتج في أوروبا. أين البداية في إنتاج السماد عندك؟ حتى المزارعين النرويجيين يجدون صعوبة في وضع البذور داخل التربة لأنها لا تستحق المجهود. لكن السماد لا يزال موجود، لكنه مكلف للغاية. مصطفى، هل هناك صلة بأوروبا؟ هل تشعر بالتغيير في موقف الأسمدة في أوروبا؟ يعني إذا كانت أوروبا لا تنتج الأسمدة ولا تنوي أن تزرع المحاصيل الكثيرة، هل هذا صحيح؟ وكيف يؤثر ذلك على أفريقيا؟ يؤثر على أفريقيا بالتحديد، لأن أفريقيا لا تزال تستورد حوالي نصف الأسمدة التي تستخدمها، وضع في الاعتبار أن الحاجة في أفريقيا والتي تستهلك من 5 إلى 10 ملايين من الأطنان هي 30 مليون طن. إذا كنا نريد أن نواجه الأزمة الغذائية كما ذكرت معالي الوزيرة، يجب أن نغير العقلية في أفريقيا. عندما نفكر في الأمن الغذائي في أفريقيا، وهي لب وصلب الأمن الغذائي والأزمة، يجب أن نفكر في المدى البعيد. إن إذا 65% من الأراضي الصالحة للزراعة هي في أفريقيا، إذن أفريقيا ستكون هي الحل أو جزء من الحل. وهذا يعني تمويل، اختيار المحاصيل، اختيار الأسمدة، والفعالية من ذلك المنظور. وأنا أيضا أضيف التسهيل التجارة، والذي يحاول أن يفعله البنك الدولي. يعني دولة ما تستطيع أن تزيد من غذاء معين أو سماد معين وتتاجر مع الجيران في هذا السلعة، وهذا يحسن من عملية الكفاءة. عندنا ممارسة مائية كبيرة في البنك الدولي بسبب أن الماء. مصطفى، أنت قلت أن الأسمدة أنت عندك 45% من مدخلات المحاصيل. يعني أنا نصف إنتاج الطعام هو بسبب استخدام السماد، والجزء الآخر هو البذور، ثم الماء والجرارات والميكنة التي قد تطلب. يعني السماد هو أكبر مكون، يعني أو عنصر هو
هو كبير لكن لا يكفي. يجب أن نعيد التفكير في الثورة الخضراء في أفريقيا، ولا يجب أن تبدو بنفس شكل الثورات الخضراء الأخرى. يجب أن تركز على الزراعة، لكن حتى طريقة إنتاج السماد وطريقة استخدامه يجب أن يختلف عن الثورات الخضراء الأخرى. أريد أن أضيف أيضا لا يمكن أن نصمم أو نكيف السماد بمجرد الاستيراد. فالاستثمار في إنتاج السماد في أفريقيا سيكون جزءا من الحل. بالعودة إلى تعليقي الأول، وهو الطاقة المتجددة والتأكد من أن مناطق إنتاج الغذاء أو الريفية لها وصول إلى طاقة متجددة على حجم صغير. نحن نعرف أن هناك فقدان كبير في الطعام لعدم وجود البنية التحتية اللازمة وسلسلة إمدادات الغذاء، وطاقة أصبحت رخيصة، الطاقة الشمسية والطاقة الهوائية، ويمكن أن نصعدها ونكبر حجمها للمزارعين الصغار في أفريقيا. هذا صحيح. خلفية عن برامج البنك الدولي، كما تعرفون هناك جهد كبير حول المساعدة المباشرة الآن. أخذا في الاعتبار تلك الأزمة 30 مليار دولار تخصيص للغذاء والأنظمة الغذائية حتى تقلل من الضياع، وأيضا ترشيد الأنظمة الغذائية. لقد وضعنا مشروعا كبيرا في شرق أفريقيا حيث يواجهون المجاعات أو ونقص كبير جدا في الغذاء، بالإضافة إلى أجزاء أخرى كبيرة من أفريقيا. وهذا مشروع جار مع النقص يصبح أكثر وضوحا. أنا يهمني ما تقولينه، أن توقعاتك على مدى سنة قادمة. دعني ألاحظ هناك طبعا أحجام كبيرة من الغذاء في بعض البلدان ومخزنة هناك، فمن حلولك أنت هو زيادة الإنتاج إن آجلا أو عاجلا، وأيضا الاشتقاق من الغذاء المخزن. الصين من المخازن الكبيرة، والهند أيضا لها مخازن كبيرة. يمكن لهاتين الدولتين أن يسد الثغرة في هذا الصدد. من ديفيد وضيوفه في هذه المحادثة، قبل أن تستطردوا عندنا بعض الأسئلة من الجمهور كانوا ينشرون أسئلتهم على الإنترنت وخلال هذا البث. الماتيس من البرتغال أرسل لنا هذا الفيديو: كيف تدعم النرويج أنظمة الغذائية الصمودة؟ هذا لك يا معالي الوزيرة. كيف تدعم النرويجي الأنظمة الغذائية الصمودة للمناخ؟ وهذا سؤال عظيم ويتعلق ويرتبط بالزراعة على كل أنحاء العالم، وكل المزارعين يجب أن يتكيفوا للمناخ الجديد. نحن نعرف أيضا أنه من الملح جدا للمزارعين الصغار وهو الذين يعني ليس لديهم أي شبكة أمان أن يعتمدوا على أنفسهم. فما نفعله لعدة سنوات دعمنا الجاف، ما يسمى بالجاف، يعني برنامج الأمن الغذائي العالمي والزراعي من خلال البنك الدولي. FAO يعني منظمة الزراعة أيضا والغذاء لها برامج زراعية. هو الأمر يتعلق أساسا بتغيير الاقتصاد وبممارسات زراعية، ومثلا اختلاف أنواع البذور، والبذور المتحملة للحرارة في القمح، وأنواع تستطيع تحمل الملوحة، يعني أشياء كثيرة. ولو تك ميكانيزيشن يعني الميكنة المنخفضة التقنية حتى لا نقلب أو نضر بالتربة ولا تفتقد الرطوبة، وأيضا الوصول إلى الطاقة المتجددة حتى نقلل من ضياع الغذاء وفقدان الغذاء. هذا خطاب قوي، وهذا جزء من أنظمة المعلومات لدينا في البنك وأنظمة البرامج لدينا. وأنا سعيد أن الولايات المتحدة في هذا الصباح أكدت وأقرت مساهمتها المباشرة لجاف. يعني هو برنامج له قبول واسع وكبير،
ودعم. عندنا سؤال أيضا من الجمهور إذا سمحتم لي. دعنا نسأل السؤال التالي من الرافائيل نويارا من البرازيل. كيف يمكن أن نأتي بالابتكار والإبداع الذي يمكن أن يؤدي إلى ثورة للقطاع الأسمدة ويحوله جذريا؟ مصطفى، أنا أسألك إضافة لذلك، كيف نستخدم الابتكار لعمل ثورة جذرية في السماد واستخدام الأمونيا أو النشادر؟ يعني نحن بحاجة إلى معرفة كيف تنتج الأسمدة وكيف تستخدم، بمعنى ان ما اسمه صناعة الأسمدة 4I، يعني استخدام السماد الصحيح في الوقت الصحيح للتربة الصحيحة في بالطريقة الصحيحة، اي تكييفه على المستوى المحلي. ان افضل الممارسات ستكون محلية، وهذا طبعا انباء سعيدة لاصحاب الاراضي الصغار. كيف نفعل ذلك؟ هو المغامرة بالابتكار. طبعا المغامرة والمخاطرة هي او الابتكار والابداع هو محلي في العادة. يعني افريقيا عندنا لا نفكر فيها، لكن قبل 20 عاما كان هناك بالفعل ثورة افريقية لم تسير مسار الثورات الاخرى، وهي في التليكوم او الاتصالات اللاسلكية. هم جازفوا بالموبايل او الخدمات الموبايل. ان البنك الدولي والاي اف سي كانت جزءا كبيرا من هذه الثورة في افريقيا. كانت شجاعة في هذا الوقت ان الدول الافريقية لن تستخدم او لن تسير في نفس مسار قطاع الاتصالات اللاسلكية مثل الدول الاخرى، ليس بحاجة الى زيادة كثافة الخطوط الارضية، وجاء منها ابتكارات كثيرة. يعني الدفع بالموبايل لم يبدأ بالابل باي، انما بدأ في افريقيا، وما هو البرنامج الرائد في السماد. هل تكيف تماما للاحتياجات؟ يعني التكنولوجيات هنا هي تجرؤ الآن لكي يفعلوا ذلك، ويحتاج إلى مستثمرين، وأيضا سياسات الحكومات التي تسمح بهذا الابتكار، وهذا ضخم. انت قلت ان كانت هناك ثورة خضراء كانت مهمة جدا في الهند لإطعام العالم قبل عشرات السنوات، وانما عندما ننظر اليها الان بضم القدرات الرقمية وقدرات الأقمار الصناعية ووضع خريطة الأسمدة بأكثر تفصيلا، يمكن ان تثمر ثمارا افضل واكبر. نعم، في اثيوبيا وفي افريقيا وفي بلاد كثيرة. شكرا جزيلا. أشكركم جزيل الشكر يا ديفيد وعلى ضيوفه وأجوبتها للجمهور وعلى هنا وعلى الإنترنت. رجاء الاستمرار في تقديم أسئلتكم على الموقع، وعندنا بعض الخبراء مستعدون للإجابة على الأسئلة باللغة الفرنسية والإسبانية والعربية والإنجليزية. يمكنكم أن تتابعونا في كل المواقع هذه، تويتر وفيسبوك ولينكدين وما إلى ذلك، وندعوكم للمشاركة في استطلاع خاص. السؤال الذي نطرحه اليوم: أي من هذا ساهم أكثر للصدمات الغذائية والطاقة؟ ألف يعني قضايا امدادات سلسلة الامدادات، حرب في أوكرانيا، أو أحداث طقسية وجوية متطرفة والتقلب في سعر صرف، أم كل ما سبق؟ يمكنكم أن تدخلوا في worldbank.org بإجاباتكم بهذه القضايا. دعونا ننظر إلى كيفية تأثير نقص الغذاء والطاقة على حياة الناس التي تأثرت كثيرا بهذه الأحداث. نحن طبعا هناك موت للماشية بسبب الجفاف. في بعض الأحيان تمضي يومين أو ثلاثة ولا نأكل. كنا نشتري الكهرباء بحوالي 200 شلن، الآن ارتفعت الأسعار
وأصبحت 50 شلن وتكفي يومين فقط. نحن نستخدم الشموع، وهناك زيادة للحرائق الذي يؤدي إلى حرق المنازل. ابني لا يستطيع الدراسة لأنه لا يوجد كهرباء. الفاكهة غالية للغاية بسبب ارتفاع أسعار النقل، وبعض الزبائن لا يفهمون ذلك. في عملنا ساعة من انقطاع الكهرباء ستؤدي إلى مشاكل. نحن بدون كهرباء لا يمكن أن ننتج، وبالتالي سنخسر كثيرا. عائلتي تأثرت بسبب ارتفاع أسعار الوقود، وبالصعب أن نقوم باستمرار الإنتاجية في مزرعتنا. برنامج الغذاء والزراعة العالمية ساعدنا بالدعم المالي والحصول على إمدادات أسمدة ومبيدات حشرية، وكان علي أن أدير عملية الزراعة بالشكل المطلوب في الوقت المناسب. معظم كمزارعين نحاول أن نزرع الذرة وأشياء أخرى، ولكن هناك جفاف يؤثر على الإنتاج. أنا عمري ما زرعت بطاطس من قبل، وهذه المرة الأولى، وأرى أنه محصول جيد. الري الموجود الآن ربما يساعدنا. أنا الأمين من الخرطوم، وأنتم تشاهدون الاجتماعات السنوية للبنك الدولي وصندوق النقد الدولي. ينضم إلي الآن مجموعة من الضيوف، ولكن قبل أن نقدم الضيوف أريد أن أنظر إلى آخر البيانات التي تشدد على أهمية النقاش الذي نجريه اليوم. دعونا ننظر إلى الشاشة الآن ونرى كيف أن أسعار المواد الأساسية تغيرت. دعونا نبدأ من تكلفة الطاقة التي تتضمن الفحم والغاز والنفط. هلا قارنا بيناير سبتمبر 2021 بنفس الوقت في 2020 هناك زيادة 76% في تكلفة الطاقة. وأسعار الغذاء، نعلم أن الأزمات العالمية أثرت على توفير المواد الأساسية. لو نظرنا في نفس الفترة في 2021-2022 سنجد أن تكلفة الغذاء ارتفعت بنسبة 21%. وأخيرا لو نظرنا إلى أسعار الأسمدة، وهو أمر هام للإنتاجية الزراعية، رأينا أكبر زيادة وهي صادمة، 97% زيادة في عام واحد فقط. للحديث أكثر حول هذا الموضوع والحلول والانتقال إلى الطاقة النظيفة وأنظمة الغذاء الصلبة، دعني أقدم ضيوفي. نرحب أكسل فون تيرنسنبرغ، المدير العام لشؤون العمليات في البنك. سيدا كيتا، وزير المالية من غامبيا. جو سوينن، مدير المعهد الدولي. ورانيا المشاط، وزيرة التعاون الدولي في مصر. دعونا ندخل في النقاش.
وأكسل. سؤالي الأول: نحن ناقشنا هذا الأمر كثيرا، ولكن دعونا نتحدث عن دور البنك الدولي والذي يلعبه وما الذي نفعله للرد على المشاكل الصدمات الخاصة بالطاقة والغذاء. هذه الصدمات تأتي فوق عالم في حالة صدمة بالفعل، لأننا نحن خرجنا من أزمة كوفيد، وهناك الحرب في أوكرانيا وتبعات ذلك. الدول تواجه صعوبة لأن هذه الأزمات المتعددة تراكمية، وبالتالي تؤثر كثيرا على الأمور. البنك الدولي نحن مصممون على أن نأخذ أفعال، لابد أن نقدم الدعم الكامل بسرعة. ما لا يعنيه ذلك في القطاع الزراعي لا يمكن أن نضع مجرد ضمادة ونعطي الأموال. ما نحتاج إليه هو حزم تساعد التخفيف على المدى القصير، خاصة في مجال الأمن الغذائي، وفي نفس الوقت نعمل في أجندة الصلابة وكيف يمكن للدول أن تصبح أكثر صلابة ضد الصدمات المستقبلية. وهذا أمر شامل، ربما مستودعات التخزين، القطاع الزراعي، كل سلسلة القيمة. وهذا هو المكان الذي يقدم فيه الدعم. نحن نقدم دعم للدول على حدة، وأيضا دعم إقليمي، لأن بعض التحديات متشابهة. مثلا في أفريقيا نحن نقدم برامج إقليمية تتعامل مع تحديات انعدام الأمن الغذائي. أيضا الدول تحتاج إلى كثير من الموارد، فبالتالي ما قلناه في هذا الصدد هو أن لابد أن نعطي مؤشر أن البنك مستعد للقيام بما يمكن لتوفير الدعم المالي. أعلنا أننا سنقدم حزم مالية على الطاولة 30 مليار دولار تقريبا، عمليات جديدة 12 مليار دولار، و18 مليار من العمليات الجارية التي يمكن نعيد هيكلتها ونكيفها لتلائم حاجات اليوم. وبدأنا في عملية التطبيق. هناك التزمنا بأكثر 6 مليار دولار، هذا جيد. والبنك الدولي هو طرف واحد من نظام عالمي للدعم. نرى أنفسنا كجزء من تحالف على الجانب المتعدد الأطراف أو الثنائي، ونعمل كمنظمة متعددة الأطراف، خاصة ضمن نظام الأمم المتحدة، منظمة الأغذية والزراعة، برنامج الغذاء العالمي، واليونيسف لتقديم هذا الدعم. ما نستطيع أن نفعله هو أن نخفف من حدة الأزمة، ولكن الكثير يجب فعله. هذه الاجتماعات السنوية جيدة لسبب واحد، وهي تجذب الاهتمام وتضع أصبعنا على الداء، ولا يمكن أن نجعل الدول تتخلف بسبب هذه الأزمة. لابد أن ندرك أنه إذا لم نفعل شيء سنرى زيادة في الفقر، وهو أمر مؤسف. لو نظرت إلى آخر تقارير، الفقر المدقع يزداد 70 مليون شخص، وإذا لم نفعل شيء الأمور ستزداد سوء. إذن هذا هو وقت التصرف والعمل، ولابد أن نفعل ذلك على الفور. السؤال التالي هو الوزير كيتا. كما ذكر غامبيا، غامبيا تعمل مع البنك الدولي في عدة مشروعات للطاقة إبداعية. هل يمكن أن تتحدث لنا كيف يمكن هذه المشروعات أن تساعد على تخفيف ارتفاع أسعار الطاقة والغذاء في أفريقيا وغامبيا، وما هي التدابير التي اتخذتها الحكومة لمساعدة قطاع الطاقة؟ شكرا. طبعا غامبيا مستورد صافي للطاقة، وعلى الرغم ارتفاع أسعار الغذاء والطاقة هذا شكل تحديات كبيرة للحكومة وللشعب طبعا، ووضعت عبء على اقتصادنا الهش.
مع مساعدة البنك الدولي استطعنا أن نستثمر في خليط من الطاقة يدعم خريطة الطريق الخاصة بالطاقة التي تتشكل من إنتاج للطاقة البديلة، وأيضا هناك إمداد لإقليمي للطاقة من السنغال. وعندما يكتمل ذلك سيؤدي إلى توفير للأسعار، تخفيض الأسعار. الصدمة لم تكن سهلة على الشعب والحكومة أيضا. كان علينا أن ندعم أسعار الطاقة بقيمة 1.5 مليار دولار في 7 شهور، حوالي 13 مليار دولار لتخفيف التأثير على المجتمع. على الرغم هذا طبعا ترك فجوة في الحيز المالي، ولكن شعرنا أن هذا ضروري كحكومة لتخفيف الصدمة التي تقع على الشعب. المناطق التدخل الأخرى التي قمنا بالتدخل فيها هي كحكومة هي المشاركة مع البنك الدولي لدعم تكلفة المعيشة للأكثر حاجة والأكثر ضعفا، الفئات الأكثر ضعفا في المناطق الريفية. هذه بعض التدابير التي قمنا بها كدولة، ولكن بشكل عام نستطيع أن نقول أن تدخل شركاء مثل البنك الدولي دعم الكثير من الاستثمارات في قطاع الطاقة التي نعتقد عند إتمامها ستؤدي إلى الاكتفاء من الطاقة بحلول عام 2025. هذا تحدي، لم نخرج من الأزمة بعد، ولا زلنا نعتقد أننا نحتاج إلى المزيد من المشاركات مع شركائنا الإقليميين. شكرا. سؤال المتابعة، تلقينا هذا السؤال من الجمهور. الأحداث الأخيرة مثل كوفيد والحرب في أوكرانيا أظهرت مدى ضعف سلسلة الإمدادات الخاصة بالطاقة في العالم، وكيف يمكن أن نعزز صلابة هذا القطاع خاصة في مواجهة المخاطر المتزايدة. أعتقد أن الصلابة هو الحل، وأنت تحتاج إلى مقاربة متعددة. النظام التجارة في الطاقة كما تعلمون، الطاقة تتم عبر منتجين كبر وكبار. لابد من أن يكون هناك إمدادات أكثر إلى السوق للتأكد من عدم وجود تكتل، وأن يكون هناك عدالة. ونرى الآن أن أوبك قطعت أو قفض الإنتاج. إذن الحل هو زيادة القدرة التخزينية للدول الصغيرة مثل غامبيا، ليس لديها ما يكفي من المستودعات للتخزين، ولا يمكن أن تستفيد من خلال شراء قبيات كبيرة عندما تكون أسعار منخفضة. الأمر الثاني هو استخدام الأسواق المال، لأنه مثل أي سرعة الدول النامية لابد من دعمها لتطوير الأدوات المالية لمواجهة ارتفاع أسعار البترول. أعتقد أن ذلك سيساعد على الدول النامية على مواجهة التحديات المتزايدة في مجال الطاقة، وكما ذكرت الطريقة الوحيدة هو من خلال الصلابة. شكرا. لدي سؤال خاص بالسياسات لك، يعني من منظورك أنت ما هي الحلول السياسية الرئيسية التي يجب أن تنفذها الدول للتطرق للصدمات الحالية، وأيضا بناء الصلابة لأزمات المستقبل؟ كما أكد الكثير من المتحدثين نتعامل مع المسألة الخاصة بالصلابة وأيضا الأمن الغذائي. الأمن الغذائي انحدر منذ 2015، والآن نحن
تكلمنا عن صدمة الأسعار في 2007 2008. منذ ذلك كان عندنا 2011 2012 وثم قبل أوكرانيا وبعد أوكرانيا. يعني الصدمات أصبحت هي الأمر الطبيعي الجديد، ويجب أن تكون لدينا سياسات تتعامل معها. أيضا يعني أيضا حلول على المدى القصير ومدى البعيد. ليس لدينا الوقت الكافي للدخول في جميعها. على المدى القصير يجب أن نركز على توفير الموارد المالية للمساعدات الإنسانية بوضوح طبعا، وداخليا هي برامج الحماية الاجتماعية والتدخل للمسائل الجنسية. نعرف أن النساء والأطفال أكثر الناس المعرضين، وأن نعمل مع الدول التي وضعت رقابة على الصادرات، وأيضا ذكاء السوق، يعني المعلومات التي تساعد الفاعلين في امدادات الغذاء. أيضا يجب الحكومات أن تكون تعمل بنفس الذكاء. وأنا أشير إلى 3 نقاط: الابتكار ثم التمويل، والجزء الثالث هو الإنتاج المستدام والاستهلاك الصحي. دعني أبدأ بالأخيرة. في المستقبل لكي يعني ينجح التحول لا يمكن أن نميز بين هذه الأشياء، فإن الحميات الصحية والإنتاج المستدام مرافقة لبعضها البعض. أما من حيث التمويل يجب أن نهيكل التمويل الغذائي الذي يضم الابتكارات من نواحي مختلفة من العالم، قطاع خاص قطاع عام. هناك 7 مليار دولار تنفق كل سنة في الحميات الصحية والإنتاج المستدام. النقطة الأخيرة هو الابتكار. أولا الابتكارات الجديدة، ثم هناك تكنولوجيات جديدة لا يستخدمها الناس، إما لعدم وجود الحافز أو أن لديهم مشاكل مع التأمين أو الوصول إلى رأس المال. يعني كل هذه الأمور يجب أيضا أن نتطرق لها. رانيا، الحرب في أوكرانيا هددت الأمن الغذائي حول العالم، ومصر ليس استثناء من ذلك. نحن نعمل كثيرا مع مصر، يعني البنك الدولي. من الجيد أن نسمع منك ما الذي تفعله الحكومة الآن لتخفيف حدة هذه الآثار وزيادة الصلابة الزراعية لمصر. شكرا جزيلا. عندي بعض التعليقات على مصر. لما كنا هنا في اجتماعات الربيع كل الكتابات بيّنت أن هناك إحساس بالذعر والارتباك في مصر لكونها من أكبر يعني مستوردي القمح من أوكرانيا وروسيا، وكان علينا أن نؤكد أن هي صدمة وليس ذعرا وارتباكا يأتي كنتيجة للتدابير الاستباقية التي اتخذتها الحكومة من قبل، يعني الإنتاج والاستثمار في صوامع للقمح. وهناك أجزاء كثيرة من بلادنا استثمروا كثيرا في تخزين القمح، ليس توقعا للحرب لكنها أصبحت ممارسة عادية. ثانيا هو زيادة الأراضي الزراعية للقمح أو لإنتاج القمح. يعني في الواقع نصف ما نستهلكه هو ينتج محليا، وإيجاد الحوافز للمزارعين وأيضا زيادة العائد. ومن ضمن السياسات التي ذكرها جو أيضا الإصلاح هو عملية مستمرة لأي دولة. أما في حالتنا نحن فنحن نحاول أن ننظر إلى سعة التخزين تحسين العائد وتوسيع الأراضي الزراعية للإنتاج القمح كان أساسيا. عندما حصلت الصدمة برغم ذلك كان لابد أن تكون هناك شبكة أمان لأكثر الناس تعرضا لأزمة الغذائية وأزمة القمح. وعندك أيضا الغذاء والقمح والوقود، فإن تأثير التضخم كان كبيرا، وهنا السياسات المستهدفة لعبت دورا. ودعني أقول لكم لأننا كان عندنا برامج مع البنك كالتضامن أو التكافل الاجتماعي والتأكد من أن شبكات الأمان مستهدفة استهدافا جيدا ومرقمة. هذا ساعد بشكل كبير في جعل هذه أو شبكة الأمان هذه والتوسع فيها أسهل بكثير. حصلت وقت الكوفيد وأيضا حصلت في فترة أو كتداعيات الأزمة.
من الجوانب المهمة الأخرى، دعوني أذكر التكيف والصلابة. إن مصر هي ستكون رئيسة الكوب القادم، المؤتمر القادم في المناخي في شهر القادم. إن صلابة بيانت ذلك، إن احنا بحاجة إلى زيادة الاستثمارات في المشاريع الزراعية، وأيضا لنرى إن كان هناك إمكانية لإنتاج محاصيل صمودة، وأيضا من مسألة التنفيذ، وهي نقطة خاصة بالتمويل. ومن المهم أيضا أن الأموال العامة سواء كانت من MDBs أو من المصادر الأخرى يجب أن تحاول أن تستغل الاستثمارات القطاع الخاص في الزراعة أيضا، لأن الMPPs مع بعضها البعض ستستطيع أن تلبي 4% من التمويل العالمي. فيجب الاستغلال أيضا القطاع الخاص واستثمار القطاع الخاص لإيجاد يعني أدوات مالية استثمارية أخرى تساهم في هذا في الواقع. ودعيني أتكلم عن نقطة ذكرتيها بالنسبة للبحوث والاستثمارات. ما هو دور البحوث في رأيك في إرشاد وتوجيه الدول للاستجابة لهذه الأزمات؟ نحن فكرنا ماليا في هذا، عملت منظمة بحثية هنا في واشنطن العاصمة، يعني مقرها في واشنطن وفي سيدا بشكل أوسع. يعني على الاستراتيجية طويلة الأجل يجب أن تركز على أجندة الصلابة والمناخ، وأيضا إنتاج وفقدان الطعام. توصلنا إلى بند من 7 تصرفات، 7 أعمال كاستجابة للأزمة. الحلول للمشكلة تضمنت شكلا ما من التكنولوجيا والإبداع وتغيير مؤسسي، والجزء الآخر هو أجندة سياسات، يعني صفقة 7 بنود تتضمن كل هذه البنود. من الأشياء التي يجب أن ننظر فيها أيضا هو طبعا السماد وخصوبة الأرض، ويعني تجارة الأسمدة ودعم الأسمدة، وجزء من ذلك هو قضية تخص التكنولوجيا، ليس فقط من جانب السماد، لكن هناك طرق لاستخدام السماد بشكل أكثر فعالية. هناك مجال لتحسين ممارسات إدارية أخرى لنقلل من استخدام السماد التقليدي. عندي النقاط ال7 هذه، لا داعي للدخول في كل النقاط ال7. سيسعدني أن أدخل في تفاصيلها، وهي سياسات قائمة على الأدلة وأطر للأزمات. أيمس على سبيل المثال، وهو جزء من مساعدة التنمية ونظام المعلومات الزراعية. نحن نحسنها ونجعلها رقمية ومستخدمة في الوقت الفعلي. فرانيا بعد أسابيع سوف تستضيف مصر بوب 27، وهو منتدى كبير نتطلع إليه. هل يمكن أن تتكلمي أكثر عن الأهداف الرئيسية؟ أنت ذكرتي رسالتين، أود أن أسمع المزيد عن العمل الجلوبال ماك الذي سيلهمه ذلك المنتدى، وبالذات الحلول المبتكرة للتنمية الخضراء والصمودة مستقبلا. من النقاط الرئيسية رغم الخلفية العالمية التي تشكل تحديا كبيرا لكل الاجتماعات التي نحضرها، وأيضا الأزمات المركبة نتيجة الكوفيد والوقود والغذاء إلى آخره، كل ذلك يعني يلقى على عاتقنا في الرسالة العالمية. لكن من الرسائل المهمة هو أن المناخ والاستثمار لا يجب أن نراهما كمنفصلتين، وإذا استطعنا أن نضمهما فيمكن أن نحصل على التمويل لمشاريع التنمية داخل فيها الاستثمار، يعني سواء المزارع الهوائية ومشروعات زراعية إلى آخره. من المهم أن تلك الفكرة تصبح أكثر يعني تقليديا. عندما تطلع أو تنظر الشركات لفرص الاستثمار يجب أن تتأكد من أن المشاريع المقدمة لها فيها هذا التراكب والتداخل والصلات. التمويل سيكون مهما جدا. عندنا 100 مليار
يمكننا أن نجلس ونجادل إلى أي مدى ننحرف عن ذلك، لكن لسنا قاصرين بكثير. والتحريك من الملايين للتريليونات واستثمار هذه الأموال في المشروع، يجب أن ننتقي بشكل مبتكر للطرق المختلفة للاستغلال، استعداد الرأس المال الخاص بالدخول إلى هذه البلدان. هذه رسالة أساسية، مع أيضا معاناة الديون التي نراها اليوم مع الكثير من الدول القليلة الدخل. فننظر إلى مقايضة الديون كحلول التغير المناخي. هذا يكون على المستوى الثنائي بين الدول، لكن على المستوى الدولي يمكن أن نبحث ذلك، وهو المقايضة في الديون. ولدينا أيضا أجندة نشطة في الكوب. أدعو كل المشاركين أن يذهبوا يطلعوا على موقع الإلكتروني. نحن عندنا كثير من القضايا مثل التكييف بين الجنسين، وقضايا كثيرة متعلقة بالزراعة وبالماء. ونحن نضم أيضا دليل شرم الشيخ للتمويل، لنبين ما يجب أن يفعله أصحاب المصالح لكي يدفعوا الاستثمار من أجل تنفيذ هذا المشروع. قبل أن نختتم عندنا سؤال واحد من كريستينا من الصين. مع كثير من برامج الغذاء، ما هو يتم الآن للتأكد أن عدم تقسيم تجزئة وتفكيك الجهود فالتنسيق بين البرامج المساعدات؟ هذا من التحديات الكبيرة. كما تعرفون أنا أصف هناك نوايا حسنة مع نتائج سيئة. يعني الكل مع الكل إن الكل يدعي بالتنسيق الجيد، إلا أنه مفكك جدا. ويجب أن ننتقد أنفسنا ونقول ما الذي نريد تحقيقه في النهاية. إذا أبقينا أذهاننا على مسألة دعم الدول، يمكننا أن نتراجع ونكون أكثر تنسيقا. من الواضح في رأيي أن التنسيق مهم، وأضيف إلى ذلك المصداقية. هناك كلام كثير، وأنا أعتقد أن هذا يساعد الدول. عندما نقدم وعود لدول ونوفي بها، فهذا أمر محبط لكثير من الدول. في هذا المجال، مجال الأمن الغذائي، بكل صراحة لا يوجد أي عذر لوجود تلك المشكلة بأي شكل من الأشكال. ويجب أن نبقي في اعتبارنا أن هذه مشكلة. إذا المجتمع الدولي ضم مع بعضه قبل 50 عاما وقال أنه سيحل هذه المشكلة بعد 10 سنوات، إلا أننا ما زلنا في نفس الأزمة. هذا فضيحة وفشل كبير للمجتمع الدولي، عدم تنسيق تام وعدم عمل تام. بإمكاننا أن نفعل ما هو أفضل، ويجب أن نركز على هذا. وأنا أعتقد أننا بحاجة إلى ننظر بكل تأكيد من حيث المال. يجب أن نتجنب وجود مئات الصناديق، لكن قلة قليلة من الصناديق تكون مستهدفة وتكون مكيفة تماما. أعتقد أن الكثير من الدول تعرف ما يجب أن تفعله، يجب أن نعمل معها ونضعهم في مقعد القيادة مع برامج واضحة. لكن الأكثر من ذلك هي العقلية، أننا هنا مع بعضنا البعض، والأمر يتطلب تضامنا دوليا. وما أراه في هذه المرحلة هو عدم وجود التضامن في المسائل المالية. يجب أن نعمل في هذا الصدد بشكل جدي. يجب أن لا عذر أبدا لوجود هذا الفقر الشديد. وهذا تذكرة حادة لإبقاء هذه المناقشات في أذهاننا مع وجود الفقر المدقع. ولماذا هو موجود؟ وبناء عليه يجب أن نتصرف. نحن نحاول، والبنك يحاول أن ينفذ برامجه، لكن كما قلت لكم لا يمكن أن نفعله إلا معا وبالتعاون مع بعضنا البعض. أشكركم لأعضاء الندوة جميعا على الإجابات وعلى تعليقاتكم، والضيوف الذين حضروا معنا في الاستوديو. الحان الوقت للوقوف والسماع من الشباب حول العالم كيف
تطرقت تلك الأزمة على حياتهم بشكل خطير حول الأفكار والخطوات التي يجب أن تتخذ للتطوير وبناء الصلابة في أنظمة الغذاء والوقود في لمستقبلهم. مرحبا، اسمي جوني بانتي من فلبينز. أنا اسمي ياسمين حمدي من مصر. ست أبي من مجالي بروزي من وزارة الزراعة. الكثير من العائلات دخلت في سوء التغذية والجوع لأننا لا يمكن أن نوفر 3 وجبات يومية. لو واجهت مشاكل فيما يتعلق بأزمة الطاقة والغذاء التي تواجه العالم الآن، أنا أستطيع أن أوفر ما يلزم لعائلتي، لأن راتبي يمكن فقط أن يوفي الأمور الأساسية فقط. ليس لدينا قدرة شراء 6000 بيسوس كان شراء 10 بيضات. الناس في مجتمعي يعانوا من انقطاع الكهرباء المتزايد وأيضا زيادة أسعار النقل. حتى هنا في النرويج حيث أعيش لدينا تحديات فيما يتعلق بارتفاع أسعار الطاقة وأسعار الكهرباء وأسعار الغذاء وإلخ إلخ. لدينا حرب وجائحة وأزمة مناخ. لابد أن نفعل شيء الآن. الزراعة الناجعة هي الحل. لابد أن نعزز الإنتاجية. المهم تشجيع تقنين الطاقة والمصادر البديلة. استخدام الطاقة الشمسية هي فرصة أن يكون هناك تخفيف من الاعتماد على الطاقة. كل هذه الأمور ستساعد في حل هذه المشكلة. الشباب لابد أن يشارك في قطاع الزراعة. الدول النامية مثل الهند يمكن أن نساعد من خلال المزارع الصغيرة وتوفير المعرفة والأساليب الحديثة للتعامل مع أزمة المناخ. هناك حاجة لبناء بشكل أفضل مستقبل لنا جميعا اليوم وفي المستقبل. يمكن أن نفعل ذلك فقط معا. الناس شاركونا أفكارهم على وسائل التواصل الاجتماعي معي شويش ريدر التي كانت تتابع النقاش. قل لنا ما الذي لفت نظرك. يشيروني أن أشاهدكم اليوم. هناك نقاش جاري من عبر وسائل التواصل الاجتماعي باستخدام هاشتاج اليوم من الهند والمغرب وكوت ديفوار والولايات المتحدة. ما الذي يتحدثوا عنه؟ يتحدثوا عن تبعات ارتفاع أسعار الطاقة والغذاء وكيف يمكن العالم أن يوفر حلول مستدامة لحماية الناس من هذه الأزمات. أريد أن أشارككم تعليق من تويتر. إيدا باتريك يقول أن تأثير ارتفاع أسعار الغذاء والطاقة يخلق تضخم خارج عن السيطرة للاقتصاديين والذين يجب أن يركزوا على وجود حل دائم لهذه المشكلة. هذه بعض التعليقات التي وردتنا. أنت لديك نتائج للاستطلاع. سألنا أي من هذه الخيارات تعتقد أنها تساهم أكثر لصدمات الغذاء والطاقة العالمية. هناك 5 خيارات. الأول سلاسل الإمداد، الحرب في أوكرانيا، الأحداث الخاصة بالطقس، تقلبات أسعار الصرف وكل هذه الأمور. قبل أن أعطي النتيجة، ما هو تصويتك أنت؟ كل ما سبق. أنا كمان أحب هذه الإجابة، لكن دعونا نرى النتيجة. 800 شخص شاركوا في هذا الإصلاح. 8% فيما يتعلق بسلاسل الإمداد، 23 مع الحرب، 7% مع الطقس، 3% مع
تقلبات في أسعار الصرف، و59% يتفقوا معنا في أن كل ما سبق هو المشكلة. أنا كنت على حق. شكرا. نحن قربنا على نهاية هذه الاحتفالية فيما يتعلق بالتكلفة البشرية لأزمتي الغذاء والوقود. دعونا نكرر ما ذكرناه من قبل. الصدمات لأسعار الطاقة والغذاء تؤدي إلى عدم استقرار الاقتصاد العالمي وتدفع المزيد إلى الفقر المدقع، وتضع أيضا عبء وضغط كبير على الدول النامية. السياسة يجب تركز على بناء توافق المزيد من القيود التي تزيد أسعار الطاقة والغذاء، وحماية المجتمعات الضعيفة، وترويج الاستثمار، وبناء الصلابة وأنظمة تتمتع بالصلابة. لابد أن يكون هناك أهداف طويلة الأمد، الطاقة المزيدة النظيفة والصلابة أمر هام لحماية الكوكب. نأمل أن تكونوا قد استمتعتم بوجودكم معنا. كنا نريد أن ندخلكم في هذا النقاش حول التدابير الهامة والحلول للتعامل مع أزمة الطاقة والغذاء. نشكركم. انضموا إلينا غدا للحديث حول الاستثمار في التعليم، وأيضا نقاش وزاري حول أزمة أوكرانيا التمويلية. وفي يوم الخميس سيكون هناك فعالية أخرى حول تمويل أزمة المناخ. يمكن أن تشاهدوا هذه الجلسة والجلسات الأخرى على liveworldbank.org. إذا كان لديكم أي تعليقات حول هذا الحدث أو المعلومات الأخرى يمكن أن تشكرونا باستخدام الهاشتاج Resilient Future. للكل هنا من الحضور وكل من يشاهدنا على الإنترنت، شكرا على حضوركم معنا اليوم، وإلى اللقاء.